خوت ها الا هما عندهم الشامبيونز ليغ ولا عندهم بريمير ليغ، فاحنا عندنا البطوله. البطولة خوتي تقريبا بدات تتقسم جوج كوكبات. الكوكبه الاولى هي اللي كتسيطر واللي بانوا فيها اربعة ديال الانديه، الرجاء، les FAR وبركان، الوداد. في الاعتقاد ديالك انت، شكون اللي كيبان لك انه ممكن يكون بطل الخريف واللي ممكن انه يكمل وما يكونش غير السلحفات ديال بطل الخريف؟ الرجاء، الجيش الملكي، بركان او الوداد؟ مع العلم ان الرجاء في الحقيقة هي الفريق الوحيد اللي في الشطر الاول اللي ما خدا حتى شي خساره، والجيش الملكي في الحقيقة اللي عنده ماتش مأخر ممكن يدير بزاف ويخلق بزاف د الحوايج، وبركان بيني وبينكم واحد شوية l'expérience ما عندهاش، ولكن الوداد تقدر تقلب الطاولة والطابله في اي لحظة على جميع الاندية وترجع. ففي الاعتقاد ديالك انت كمشجع منطقي عقلاني متبع الامور، شكون كيبان لك ممكن انه يخلق المفاجاه، خصوصا مع هاد الانتدابات اللي كاينه في الميركاتو الشتوي اللي هي في حقها في المستوى؟ تحياتي.